اذا تبغى تشتري coins عندك موقع 1MMO، حاطين عرض بمناسبة رمضان، استخدموا كود في سلوم عشان تحصل على تخفيض 5% بدال 3%. okay، السلام عليكم، جبتكم مقطع جديد draft. يعني دايم ما في شيء غير draft، تفتح الباكجات. فيه رونالدو ST 97. والله ما ادري افتح باكجات، خايف انه ما يطلع لي، فبفتح باكجين ثم بلعب draft. فبسم الله، اول package، يا رب انه يطلع لي رونالدو. متفائل باذن الله انه بيطلع لي باذن الله، يا رب، بسم الله. okay، CB جودن، جودن، ماشي، ابو كلب، ابو كلب. طيب، فتحنا ال package الاول ما طلع لنا شيء، فبسم الله ال package اللي بعده، يا رب ان نطلع بشيء خرافي باذن الله، يا رب يا رب. okay، بوني. شو اسوي عاد؟ فتحت ال package هذا ما طلع لي شيء، يعني package المفروض يطلع منه على الاقل يعني شيء يساعد، بس ما فيه، ابو كلب كله. المهم، نبدا ال draft الحين. ودي يطلع لي رونالدو ST من الكوب اليورو هذه. طيب، 4-5-1. هذا افضل واحدة. بسم الله، ديخية 94، ناخذ ديخية لأن نضمن حارس كويس أهم شيء. جودن، بارترا، اسباني كويس. طلع لي شيء من اليورو، يعني هذا المفروض ال B، ايش جابه RB؟ ما ادري والله. كويس ذا. ناخذ داني الفس اكيد، ونبدل بين هذولي. CM انيستا، كفو كفو، انيستا 92، كفو. مودريتش 93، يا لبي، يا رب رونالدو. ما في غير ليفا، معليش، ما في غير ليفا. ليفا 98، ميسي 99. هلا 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 ومسهل. طيب، CM نبغى ماتويدي ولا ناخذ ديماريا؟ ديماريا. okay، جريزمان كفو، بنزيما، يا لبيه، نبدله ويشبك مع كومان بعد. هلا بال ST، بس ودي بيكي بيكي بيكي، معليش باخذ بيكي عشان ما عندي CB يعني. والله شكلنا بنجيب 191. نيمار نيمار نيمار. طيب، كذا كويس، كذا كويس. نحط هنا هذا اللاعب. ما okay، لو نحط دخية هنا بيشبك معهم كلهم. والله شيء خرافي، شيء خرافي. شوف الحين 190، 190، 190، 191. اخر شيء 191. okay، ما طلع لنا برونالدو، لكن طلعنا بتشكيلة كويسة يعني. لو حطينا هذا هنا، طيب 191 اخر شيء. طيب، هذا اللي طلعنا فيه، فناخذ مدرب، بسم الله. وما في مدرب كويس. هذا يشبك مع 3، برتغالي ما يشبك مع احد، فرنسي يشبك مع 2، ولا انه من دوري انجليزي. هذا ما يشبك مع احد. هذا كويس، هذا كويس. 191، والله شيء خرافي، تشكيلة اسطورية، يمين بالله اسطورية. تلقاها من الحراس، تلقاها من ما ادري ايش تلقاها منه يعني. okay طيب، بسم الله، لقينا الخصم الاول، يا رب. خش يا كابتن، اختار الطقم الاسود. بسم الله، باذن الله نجلده باذن الله. طيب، 188، بل البثر. الله عليك الله عليك، روح روح روح، تكفى، شوت. يا الله قهر، والله قهر، يمين بالله قهر. الله عليك يا حارس، يا بطل دخية. لا مو بكذا النكبة يا برونو، والله اني مناول والله. ما عليه ما عليه ما عليه ما عليه. الله يا حارس، يا بطل يا دخية، والله اسطورة. لا يا نيمار حرام. يا اخي ليه كذا؟ والله استغربت من شوته. الله نيمار، روح روح يا نيمار، روح يا نيمار، روح يا نيمار. لا بعيدة بعيدة بعيدة. يا الله الله عليك. وانت ولا انت؟ فاول فاول حكم. روح روح يا اخي لا توقف يا اخي. والله بنزيما بطيء يا عيال، والله بطيء مرة. يعني عندنا لعيبة الحين، عندنا دي ماريا، اي واحد نبغى نطبه يمدينا نطبه. فاول فاول وقف. شكل الليفا بيشوته شكله. ليفا اوف والله قريبة، والله قريبة. اخيرا اللاعب اسرع، اخيرا اللاعب اسرع. ليفا ليفا، اول لمسة، اول لمسة غير الفاول. الله عليك يا ليفا، هذا اللاعب اللي بنبغاه، مو بنزيما ثقيل ذا. ميسي روح ميسي، الله عليك يا ميسي. يا اخي shoot يا اخي، كل شيء سويته لل shoot. دي ماريا اوف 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 يا دي ماريا، هذا هي باليمين لو باليسار ايش بيصير يعني؟ الله عليك يا ميسي، روح يا ميسي. يا الله حرام عليك. اوف اوف اوف، وش الهدف؟ والله وش الهدف؟ ايش كيف خشت جنب الحارس؟ خشت جنب الحارس، كيف قالوا لنا؟ والله خشت جنب الحارس زي السلام عليكم. طيب تكفى يا شيخ، والله سوى كل شيء لل shoot يا اخي. والله قال كان بيصير رد سريع سريع. ايوه هذا اللي ما اتفقنا عليه، هذا اللي ما اتفقنا عليه. ما توقعت انه يمشي زي كذا والله. في مشكلة في الدفاع والله. هادي خي وش جاك؟ يعني ما شاء الله تبارك الله كان كويس. وش جا ما ادري. شو يقول ايش اخلي؟ يمين بالله دافع عيال تقهر، والله تقهر. كيف يفوز هذا؟ بلنتي طيب، بلنتي يا كابتن. الله عليك الله عليك الله عليك الله عليك. يا الله يا الجول، ابلع يا شيخ. زي اهدافه يمين بالله زي اهدافه، بس هذا طقطقة شوي. الله عليك. يوه حرام ما تدخل، حرام ما تدخل. وش ذي؟ والله غبنا يا عيال. هذا الخطأ ينتظر 5 أيام ليعنون ويتوج كملك كرة القدم في العالم، el rey del mundo. يمشي ميسي حتى له، الله جابها في الشباك. قلت لك في الخواتيم هناك الثاني الأهداف. ميسي يتقدم، ميسي يتعملق، يتجمل. الله الله، روح انيستا، ميسي ميسي ميسي، shoot shoot. الله يا ميسي، الله الرابع الرابع الرابع، يا سلام. هيرفي بازيل اعتقد هو البديل. ادي انطلاقة بمساحات وفرق سرعة وارخل دي ماريا. الله، اجمل الاهداف يضعها هنا في هذه اللقطة الجميلة. سادس يجي، روح يا ليفا. ليفا لا عارضة، والله قال عارضة. فاول فاول حكم. يشوى هشوى. يجي السادس. اخ ضعيفة. الله يا نيمار، وارقص به هنا وشت هنا. يا الله عارضه، الله السادس من 3-1 الى 5-3 كذا. جلد، ما في الا قوة جلد، تشكيلة الجلد. في خصم هنا، في خصم، يا رب يخش. شوف تشكيلته، wow wow wow، والله يبغى يزينها وعماها. نيمار، شنو هذا؟ شنو هذا؟ جول! لا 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 لا، بالغرام. نيمار، بلنتي بلنتي، حكم حكم حكم، يا الله بلنتي يا اخي، ايش التحكيم يا شيخ؟ والله العظيم لا ضغط لا مربع ولا X ولا دائرة ولا شيء، خشيت بالجير بس قاعد تحرك اللاعب يعني. وسط، شات يمين، قهر. ميسي، الله عليك، الله عليك يا نيمار، رد سريع وعنيف. نيمار نيمار. استهبل ذا قدام ليفا بعد. لا الله يا ميسي، الله يا ميسي، الله، وش ذي الحركات، وش ذي التحركات، وش ذا ال dribbling، وش ذا ها يا ميسي. لا لا لا، دخية، الله عليك دخية، لا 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 لا، قهر قهر، جاب جول، والله قهر. يا الله صدها بس ما ادري شلون دخلت. ليفو صد الحارس. يا الله نبغى نجيب الرابع والخامس، لازم نضمن ام المباراة. الله عليك نيمار نيمار نيمار، بلنتي بلنتي بلنتي، حكم، وش تحكيم ذا؟ والله عنيف. يا الله يا اخي القريب يا اخي. اوه خطفها خطفها يا اخي ما فيها شيء، هو اللي لامسها. روح نيمار شوت، يا الله والله ما ادري كيف تضيع ذي الهجمات. خلك خلك يا كابتن، حرام حرام تضيع، حرام تضيع نيمار. يشوى يشوى والله طار قلبي. يا الله علق. ها يا زبن، لا يا زمن والله حرام، اقسم بالله حرام يا اخي. ليه كذا طفى النت مرة؟ يا الله ليش يطفى النت يا اخي؟ والله حرام، تشكيلة جامدة 191. والله صايم ما ودي اسب، الله ياخذهم.